رجعنا لكم طبعا يا احلى مشاهدين، قاعد تشوفونا بعد ما شفتونا ببيتنا وتغدينا انا ومشعل. الحين طبعا جينا مطعم جينكي سوشي، مو عشان نتغدى، عشان نشرب شاي ونغير جو شويه وننبسط معاكم تستانسون. انا خليك وما قلت ابي اسكت المقدمه. مشعل ايش رايكم فيني انا مذيعه؟ وتقول انا ما حنيت وانا ما بصير مذيعه وخلاص بمثل. شوي بقول شغله مشاهدينا، ايش رايكم نوجه الاسئله الحين حق مشعل؟ انا صارت صدق السالفه، ترى برنامجي انا المذيع انت الضيف، ايش فيك؟ مشعل يعني ممكن تقول لنا شلون توجهت وصرت مذيع؟ بدايتك شنو كانت؟ انا صحيت الصبح لقيت نفسك مذيع بالضبط كذا. زين ندش مثلا اكيد حوار. ده برنامجي مو برنامج انا اللي اسال مو هي الضيفه. بكت شويه منه بالعافيه عليك تستاهلين. مسلسل يا صديقي على اساس انه راح يصير في المستقبل القريب ان شاء الله. ما عطلك عن اعمال، ما رفضت اعمال تثبتها؟ للامانه بلا 4 اعمال يعني عرضت علي. 4 اعمال عرضت علي، منهم 2 لرمضان. بس انا ما احب، لان اساسا يا صديقي كانوا قلت لك يصور في اوكرانيا وتركيا. نعم. فشلون يعني ارتب بين اوكرانيا وتركيا والكويت؟ تصيرين فاي ما حبيت اني اخذ مثلا كلمه واوقع عقد مع اي منتج وانا ما اكون قد الكلمه، او اني ما اكون ملتزم معه، او اني اوهقه. فعشان كذي رفضت، مو عشان اي شيء ثاني، اني اكون مثلا ملتزمه فيه يا صديقي. ويا صديقي فرصه صراحه اكيد، يعني انه عمل برا الكويت ومع نجوم من برا الكويت، وراح ينتشر في الوطن العربي كله مو بس باقليم الخليج. اكيد يعني اي وحده مكاني اكيد بتاجل اي عمل بيه داخل الكويت وبتروح. فانا اجلته، والامانه ما كنت ادري انه بتصير الظروف، وانه للحين يعني ما صار شيء. شنو شعورك وانت قاعده في البيت من بعد الورثه اللي خلص شهر واحد؟ شنو شعورك وانت قاعده في البيت؟ لا تصوير، ما تحنين؟ مبلى يعني ساعات احنا وقت الشغل، لان التصوير ياخذ شهرين فتره، ومن 8 الصبح ل 1 بالليل. نقول اوف يلا زهقنا، تعب كل يوم لبس، كل يوم مكياج، كل يوم ما شنو وقفه وتصوير، يلا خلاص ما انا بقعد يمكن بعد 2 3 شهور يلا ادش عمل. انا او واحد يقول لك لا والله انا بقعد سنه اريح في البيت. انا ما صار لي الحين من 1 ل 4 شهور زهقت. ادق الاستاذ غافل اتحرج فيه، اقول له يلا متى نتصور، يلا ما ادري شنو يعني ويانا انت في اللوكيشن. ليش في عمل جديد بينك وبينه؟ في هو عنده عمل ان شاء الله يا رب ان شاء الله. دورك فيه طيب ولا شرير؟ للحين ما خذيت صراحه النص. زي ما انت نشوفك بدوار شريره، ليش كله طيبه يعني؟ ما ادري اتوقع يمشي معي. ليش لا؟ كذي يعني. شوفي انت واحساسك اثناء تقمص الشخصيه. اي شوف انا عصبيه حتى لو وجهك حلو مثلا نقول وبريء وكذي، هم بيطلع ان الكاركتر شرير. اكيد راح اتابع على نفسي فيه يعني، حتى لو انا ما، بس اكيد بتابع نفسي عشان اطلع الدور اني انا شريره، خف بعدين صدقوني انا شريره. لا انت لا انا عصبيه. مو شريره يعني شريره شويه عصبيه. زي سالفه الخطاف، قرينا بجريده القبس افتكر موضوع ان كنتي تتعرضين للخطاف. لا هو يعني شوف شوي تبهر في الموضوع. تبهر مثل العيش قبل شوي. اي عليه خوش عيش مو طبيعي. اكيد يعني انا اقول لو تفتح مطعم وعيش كويتي والسوالف وطباخ، ما ياكل عيش ترى عيال، بس شرب والله العظيم يعني. ليش الفضايح؟ صريحه. اخذت راي ربعي كلهم قالوا العيش حلو. الحمد لله. اهم شيء الحمد لله. انا همبرجر السوالف انا ناطره لي مشوار هني وصلنا، قلت ها حد يدق يقول لي ممغوص. عدت سليمه. لا الحمد لله ما حد سوى لحد الان. الحمد لله. الله يستر. كنت خايفه اخربط بين الملح والصابون. شيكو. اشويني على ما اكلت عيش انا. زين هو الموضوع تبهر؟ وبصراحه تبهر، لان انا اول شيء ما كنت ادري. انا كانت عندي سفره حق دبي. بنفس اليوم اتصلوا علي قالوا لي نبيك في عمل معانا للمنتج عادل المسيلين. نعم. قلت صراحه انا اتشرف وكذي. قالوا تجينا اليوم، يعني اليوم انت فاضيه الساعه 7؟ قلت لا والله بعد شوي طلعت المطار يعني طيارتي بروح ان شاء الله، بس ارجع بكلمه. قال لي كاو يمي موجود كلميه، اللي هو المنتج عادل المسيلين. ويوسف طبعا نوجه تحيه. كل التحيه له. فلما يعني اساس اني كلام طبعا ما بميز اصوات، ان هذا استاذ ادم سليم، هذا غافي فاضل، هذا فلان، هذا فلان، طبعا لا يعني. فسلمت وهاي مها شلونك اخبارك؟ انت ابيك بعمل معانا، وانت دائما بعيده عن العين، بعيده عن العين ما ادري شنو كذا يعني، فنبيك معنا بشغل. اوكي. فرجعت طبعا بعد سفرتي ب3 ايام، قلت انا اعطيت كلمه اني بتصل، فلازم اتصل. اتصلت
فاجأت مفاجأة تامة ان عادل المسليم ما عنده خبر في الموضوع على نهائيا. اتصالي على ترشيحي للعمل. زين من اللي دق؟ ما ادري. فانا في شغله الحين بقول عنها. كلمته الرجال كان نايم، فانا حسيت انه توهق يعني انحرج. قلت له انت مشغول؟ قال لي قلت له اوكي خلاص. قال لي بس شوي واكلمك. الظاهر بيتحقق من مدير انتاج انتم مكلمين مها كذا. ففعلا كلمني الساعه 8 بالليل يقول مها انت متاكده ان انا اللي دق عليك؟ قلت له والله استاذ انا واحد كلمني وقال لي عندي هذا سليم تعال كلمي. فكلمنا يعني كلمني قال لي لا انا ما كلمتك والموضوع ما صار وما انا عارف ايش. وعلى فكره ما اسمحي لي انا الحين بكلم صحفي في احدى الجرايد يعني وابنزل خبر عشان يعرفون اللي قلت يسوون له في الامور هذه أوكي، انه كشف الموضوع، لا يحاولون يقصون على ناس انه ثانيين. لا يقصون على ناس ثانيين. فبنفس الوقت ان انا توهقت يعني شلون انه مو هو وقمت اخاف بيني وبينك. اكيد اكيد. وفي واحد انا بعلن عن اسمه تسمح لي يعني؟ والله احنا ما نبي ندش بمتاهات يعني ما تبي؟ بس قولي في القصة. واحد كله يدق علي يقول لي انا فلان الفلاني من مكتب فلان الفلاني. انا ترى عندي ما عندي مشكله اني انا اعلن عن الاسم. احنا نتغاضى عن انا ما الموضوع اعرف المره يعني هذه. منو. انا ودي اعرف منو هو الفلان لاني انا ما سمعت فيه صراحه بالوسط الفني. وهو مدير انتاج. نعم. عندنا عمل. عندي برنامج لشركتنا. نعم. تعالي قدميه. انا شكيت فيه هو صراحه انه هو نفس الشخص. ويدق لي من كذا رقم وعندي برنامج ومره قال لي استضافه البرنامج وكذي. قلت له وين وش اسم الشركه وكلها احسها شركات وهميه يعني مو موجوده بالسوق. وين مكانكم؟ عليك. احنا شقه بالسالميه مسوي لها مكتب الانتاج. يعني قمت اشوف الرقم سكيب يعني بعد واحد عبيط ما يطمن ما يريح ومو واحد معروف يعني بالوسط الفني او مدير انتاج معروف بتتعامل معه او شركه اول مره تسمع فيها. اخر مره يأس قال لي انا في البحرين عندنا حفلات المطربين في البحرين نبيك تقدمينها. والله وصل البحر خياله. اي شوي يقول لك بفلوريدا عندنا ما ادري هذا وين بوديه بدي البحرين مايكل جاكسون بيقدم حفله. الظاهر ما ادري شنو قصته بس فعلا يعني انا ما حطيتها براسي. اذا حطيتها براسي راح اطلع واعرف منه هو شيء منه. بعد ترى في سالفه ثانيه انت عندك ان تليفونك كل شوي ينباق.